ولكن بدون تعريف، والمذكور كله يتعلق بالأسماء، يتعلق بالألوهية. أثابكم الله، هل يصح تقسيم المشيئة إلى كونية وشرعية؟ المشيئة سيأتي الكلام عليها بإذن الله تعالى، وهي لا تنقسم، يعني في الشرع لا ترد المشيئة إلا بمعنى الكونية القدرية، وهي على معنى قول المسلمين: ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. فهذا معناه أن ما قضى الله وقدر أن يكون فلا بد أن يكون، وما لم يقدر الله تبارك وتعالى أنه يكون فهذا لا يكون. فالمشيئة لا تأتي إلا على معنى القدر الكوني. أثابكم الله، يقول السائل: في قوله تعالى: والله خير الرازقين وخير الراحمين، يقول: فهل هناك من يرزق غير الله؟ وما معنى هذه الآيات؟ ليس هناك من يرزق غير الله، الله تبارك وتعالى هو الرزاق، وما وصلك من الرزق هو حقيقته أنه من الله عز وجل، والله تبارك وتعالى يجعل العبيد وسائط لهذا الأمر. هذا في كل ما يتعلق بك أيها الإنسان، حتى في طاعتك وإيمانك وعبادتك. فالذي مثلا هداك إلى الدين، مع أن الله هو الهادي سبحانه وتعالى، ولكن الذي هداك مثلا الرسول صلى الله عليه وسلم، الله يقول: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. والشيخ الذي علمك ودعا، أو صديقك الذي نصحك، أو أبوك الذي علمك، هؤلاء كلهم من الهداة، ولكن الهادي في الحقيقة هو الله تبارك وتعالى، بدليل أن غيرك من الناس يكون عنده هذه الأشياء، تبلغه أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم، ويسمع القرآن، ويكون عنده من يدعوه إلى الخير، ولكنه لا يهتدي، لأن الهداية هي من الله عز وجل. وكذلك الرزق، الرزاق هو الله تبارك وتعالى، ولكن الله عز وجل يجعل وسائط بينه وبين خلقه في تحقيق أو في إيصال هذه المنافع، فيرزق بواسطة فلان من الناس. أثابكم الله، يقول السائل: ما معنى قول يا حنان؟ وهل هذا ثبت اسم حسن لله؟ وهل يجوز الدعاء به؟ هذا لم يثبت يعني في حديث صحيح يا حنان، إنما الذي ورد المنان، أما الحنان فلم يرد. أثابكم الله، يقول السائل: ما فائدة الإيمان بالقضاء والقدر؟ الإيمان بالقضاء والقدر سيأتي على كل حال إن شاء الله تفصيل، هذا ركن من أركان الإيمان، والإنسان أحوج ما يكون، يعني هذه الأركان الستة التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم في حديث جبريل، ومنها الإيمان بالقدر، هي من أحوج ما يكون الإنسان للإيمان بها، ولا يقوم دينه إلا على الإيمان بها. والإيمان بها الإنسان محتاج إليه، لأن القضاء والقدر معنى ذلك أنك تعلم أن كل ما يصيبك إنما هو بقدر من الله، والذي يصيبك بقدر من الله كذلك الذي يندفع عنك بقدر من الله، الذي يندفع عنك من الشرور بقدر من الله. يكون يعني كلنا نواجه هذه الأشياء، يأتي إشكال، يعني مثلا في الشارع تأتي سيارة مسرعة والله تبارك وتعالى ينجيك منها، نجوت بقدر من الله عز وجل. أنت عندك مريض، تعلم أن المقادير بيد الله، فتسأل الله تبارك وتعالى أن يشفيه، فأنت محتاج لهذا الإيمان، أن تعلم أن مقادير الأمور كلها بيد الله عز وجل، فأنت محتاج لهذا. لو كانت ليست بيد الله أنت ستكون مستغنيا عن الله، لأنه ليس بيده شيء يتعلق به.
ولكن إذا قال وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير، أو قوله تبارك وتعالى وما أصاب مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير، معنى ذلك أنه مقدر الأشياء. فهذه التقديرات في الحقيقة هي مما يجعلك تتعلق بالله أن يقدر لك الخير، وتتعلق بالله أن يدفع عنك الشر، وإذا وقع الشر تعلم أنه مقدر فترضى ويعود عليك الأمر بخير عظيم. فالقدر الحقيقة من أعظم أسباب ارتباط العبد بالله عز وجل، من أعظم الأسباب في ارتباط العبد بربه عز وجل. لأنك مثلا إذا كنت محتاجا لشيء وتعلم أن حاجتك عند فلان، ماذا تفعل؟ وأنت مضطر لهذا الشيء، أو أن حياتك وأمورك ترى أنها مرتبطة بهذا الشيء، فإذا علمت من ذلك أنه عند فلان ستتعلق به لعله يحقق لك. كيف إذا علمت أن كل الأمور وهذا فلان كله بيد الله عز وجل؟ معنى ذلك ستتعلق بالله عز وجل، ولا يتحقق لك ذلك إلا بالإيمان بالقدر، إلا بالإيمان بالقدر على المنهج السلفي. لأن الإيمان بالقدر جاء فيه إشكالات من أهل البدع. Hız.